Le plaisir est pour moi. باينة عندك شخصية قوية. ربي يخليك، شوية الله شوية. يسلمك. Non، تقابلي تقابلي بسلامتك، باينة. أنا قابل بوتشي. Bien sûr، ما باش تقابلي. Ça va، راك مليح؟ والله غير الحمد لله، bien. عندك حطة تاع ديري طيحة؟ لا لا، داروا لي الطيحة، ماشي ندير أنا الطيحة. الصنارة تاعك شحال واعرة يا ربي. لا لا، والله غير sérieux، عندك حطة تاع تصدمي للدار، ما عندكش مشكل كاع. ما عنديش. اهبط اهبط، قلت لك ما تقول، شوف اقسم، شوف تهبط، راني قلت لك شوف عيط la police، عيط لي حب، ولا غير تهبط دوك. أنا كي نبغي ندير حاجة نديرها بالخسارة. مول الشي خويا، نحس بيك، نحس انا على بالي، غير قلت لي الو، عندي l'expérience، عندي الخبره، عندي الجوده. لا، suis capable. على بالي على بالي. أنا صاري لي كيما زدام. ما كاش أنا ال retour. بالخسارة. صدام يا صدام، حنا معاك للامام، حنا معاك معاك للامام. للأمان بيت. مول الشي خويا و les hommes، ايه راكي من الجيل الذهبي، شفيتي لها الاغنيه تاع صدام صدام يا صدام؟ Oui، أنا زايدة 85. شفي 85، ايه ça va، تسمى كي كبيره كبير عليا ب5 سنين، ça va. ماشي بزاف 5 سنين. اه، كبير عليا ب 5 برك، هذا ما كان. أنا يقولوا لي ماشي تاع 39. اه ما Oui. صح. عندي بنت زوج صغيرة، عندي بنتي عندها الباك، دعوا لها ان شاء الله هاي تعقب الباك سنة. ايه الله يبارك، ان شاء الله تدي دايرة الباك ان شاء دايرة الله. les langues، ان شاء الله يا ربي كاع الجميع أمة المسلمة اللي عنده شي بنت ولا ولد، ان شاء الله ربي ينجحهم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. عجبتني تاع الامه المسلمه، تسمى الكفار ان شاء الله ما يجيبوش الباك. Oui. يا يما حنونتي. Oui، ان شاء الله les كفار ما يجيبوش الباك. امين امين، تاع قور امين. الامه المسلمه ان شاء الله يجيبوا الباك. إن شاء الله. قصدي كامل باش ما يزحفوش. ايه لا لا، صح، كاينه كاينه، اني معاك، هذه هي، ما يصليش اللي ما يصليش من الاخر، الله لا جاب الباك. امين. ايه oui ايه. ايه. خلاص قلناهم كاع، normalement ça y est. ما نزيدو نقولوا والو. واش راكي حابه تزيدي تقولي؟ ما على باليش، لا في راسك قولها لي نقولها لك. هذه تلفتيها لي انا، على بالك تعاود في راسي، ما على باليش. خلاص قلتي لي بلي بنتك راح تجوز الباك، قلنا ان شاء الله تجوز الباك، ومن بعد انت درتينا بدعوه الامه المسلمه، ان شاء الله كاع الامه المسلمه وكاع الطلاب المسلمين ان شاء الله يجيبوا الباك، والكفار إلا ان شاء الله الكفار. ما يجيبوش، الا الكفار ما يصلوش، وهي رايحه وخلاص. وش صح، عطينا une blague، عطينا une blague. ما عنديش les blagues، ما نعرفش، نعرف نغني. ايه شتي كيفاه، هاكي تقولي لي كدا منا، ها هم قالوا لي سرح، هاكي تشوفي كيفاه. هيا merci beaucoup، شكرا شكرا شكرا. ايه اربد سرحتني سرحت، اهبط اهبط، تشوف اهبط اهبط. لا لا والله والو، شوف شوف شوف. علاش قالوا لي بلي علي حبطني نغني لك اغنيه في خاطرك. لا لا، قالوا لي بلي كنت راح تغني وانا فهمتها بلي مش راح تغني. لا لا، قلت لي يعطيني blague، قلت لك ما نعرفش، ما عنديش، قلت لك نعرف نغني، حبط direct. اه. اما أنا ما لا، كي سمعتهاش، ما حبطني سمعتهاش ما كي سمعتهاش تاع حبطني نغني. راني حنغني لك اغنيه، علي حبطني. انا ثاني كندير ال geste هذا تاع الحاجب، على بالك؟ ايه c'est pas facile، بصح ما نعرفش نغمز، ما نعرفش لا. نغمز. لا لا، انا نعرف نغمز ونطلع الحاجب au même temps. OK، هيا انا نستنى في الاغنيه. تعيا وتندم، تعيا. وتندم، تعيا وتندم ويدق بك الحال وتقول لي يا ندمتي، يا ندمتي. مول فات الوقت الشيء. خلاص، فات الوقت خلاص. انا ما كان ني جيران ني والو، اللي يهضر معايا tu m'as compris. انا ما كان ني جيران ني والو، نغني في الليل. انا نغني في داري وما على بالي حتى بواحد. انا في داري وما حد شاف، ما كاش الحدود منها داري من فوق ما نسمع بحتى واحد. اللي يغلط يخلص. بصح voix، سمحي لي، voix. ما خليتنيش نكملها لك. استناي استناي، voix. ميرسي. تاع الورد، الورد الورد الورد. الورد الورد يذبان ويذبان الورد. لقيت روحي ندير في راسي كيما انت. شكون من artiste؟ انت يا خويا، انت حبه مفقوده، الله يحفظك من العين ان شاء الله. باش la voix، انا نعرف la voix كيفاش دير باش تخرج bien. يا المقنين الزين، يا اصفر الجناحين، يا حمر الخدين، ويا هدي مدة وسنين. Spéciale dédicace لخويا حبيبي مول الشي. معليش، هادي خفت شوية من الجيران خلاص. تاع والياسمين يا حليلو. مين يا حليلو يا حليلو. الحب الحب الحب. الحب الحب ما يتشرش من مال، حب ما يتشرش بالمال. خويا ابراهيم، خويا مول الشي. خويا ابراهيم إربان، ونقول لك bonne nuit. يا يما حنانتي الله يرحمك. الله يرحمه ويوسع عليها. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، رحيتينا على قلبنا، صوت جميل جدا. يسلمك خويا، تعيش. يعطيك الصحة، ربي يحفظك. Merci, c'est gentil، bye bye. Bye. تسريحة بالهمة والشان. Bye.